عو عو عو. أهلا وسهلا. شو اسمك؟ أنا البقرة. كيف بتحكي؟ لا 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 لا. حيوانات حيوانات ما أحلى هالحيوانات. مرحبا كيفك؟ أهلا وسهلا. شو اسمك؟ أنا القرد. كيف بتحكي؟ لا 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 لا. حيوانات حيوانات ما أحلى هالحيوانات. مرحبا كيفك؟ أهلا وسهلا. شو اسمك؟ أنا البطة. كيف بتحكي؟ واك واك واك. لا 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 لا. حيوانات حيوانات ما أحلى هالحيوانات. مرحبا كيفك؟ أهلا وسهلا. شو اسمك؟ أنا الأسد. كيف بتحكي؟ لا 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 لا. حيوانات حيوانات ما أحلى هالحيوانات. مرحبا كيفك؟ أهلا وسهلا. شو اسمك؟ أنا الجعجة. كيف بتحكي؟ بق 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 بقيق. لا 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 لا. حيوانات حيوانات ما أحلى هالحيوانات. سامع صوت بالغرفة التانية، بدي الشرطة تصل بثانية. يمكن هذا حرامي من حركاته الشغلة باينة. ليكو ليكو هالحرامي. ليكو ليكو حركاته بانت قدامي. ليكو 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 هالحرامي. ليكو ليكو حركاته بانت قدامي. ليكو ليكو. الو مرحبا يا شرطي، الحرامي شفته عندي عم ياخد لي من اغراضي، بده ياخد لعباتي. ليكو ليكو هالحرامي. ليكو ليكو حركاته بانت قدامي. ليكو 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 هالحرامي. ليكو ليكو حركاته بانت قدامي. ليكو ليكو. وينو الحرامي المحتال؟ بدنا نمسكو بالحال. الحرامي بالغرفة جنبي، روحوا شوفوا متخبي. ليكو ليكو هالحرامي. ليكو ليكو حركاته بانت قدامي. ليكو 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 هالحرامي. ليكو ليكو حركاته بانت قدامي. ليكو ليكو. توت توت في الليل بيفوت. توت توت ويهل علينا. توت
دغى أو يتشدقوا بالبن ممطوط توت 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 قطر صغنطوط بس عامل غغا في بغبغة نادرة يا بغبغة قطر صغنطوط بس عامل غغا في بغبغة نادرة يا بغبغة ياكلوا شوكولاتة توت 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 يندغوا نداغة توت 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 ياكلوا شوكولاتة توت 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 يندغوا نداغة توت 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 ياكلوا شوكولاتة يندغوا نداغة أو يتشدقوا بالبن ممطوط توت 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 بابا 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 قوم بابا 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 اصحى بابا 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 قوم بابا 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 يلا بابا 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 قوم بابا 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 اصحى بابا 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 قوم بابا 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 يلا بابا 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 ايه بابا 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 هو بابا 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 قوم الساعة 6 بابا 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 خرجنا لأي حتة عاوزين نتفسح ناكل أو نسبح والآخر الليل نلعب نتمرجح بابا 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 قوم بابا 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 اصحى بابا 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 قوم بابا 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 يلا بابا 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 ايه بابا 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 هو قوم يلا يا بابا تتقلش عليا قوم ودلعنا يلا يا عسلية خرجنا يا بابا يا ابو الحنية ما انا برضو بنتك ما تحن شوية بابا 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 قوم بابا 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 اصحى بابا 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 قوم بابا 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 يلا بابا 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 ايه بابا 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 هو بتحبوا مين بابا وحبيبكم مين بابا بتحبوا مين بابا وحبيبكم مين بابا يلي مدلعنا بابا يلي مخرجنا بابا على طول يسمعنا بابا ولا بيزعلنا بابا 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 قوم بابا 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 اصحى بابا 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 قوم بابا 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 يلا بابا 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 ايه بابا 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 هو بابا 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 قوم الساعة 6 بابا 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 خرجنا لأي حتة عاوزين نتفسح ناكل أو نسبح والآخر الليل نلعب نتمرجح بابا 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 قوم بابا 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 اصحى بابا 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 قوم بابا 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 يلا بابا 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 ايه بابا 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 هو إذا أعجبتكم هذه الأغنية اضغط لايك وشير لمشاركتها مع الأصدقاء ولا تنسوا الضغط على زر سبسكرايب والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد.